بسم الله. زرنا مرة في مركز الأمير سلمان مزرعة نادك، وفيها من الأبقار الملايين، لكن لفت نظري بقرة محجورة أو محجوزة في حوش لوحدها. البقرة ذي عينة جاية من بقر أمريكي أو مدري هولندي، وقالوا إنها تنتج في اليوم 52 لتر. فأنا تفاعلت مع هالبقرة ذي، قعدت أنظر لها من كل الجوانب، فتهيضت أبي أحط فيها قصيدة. لكن حتى القصيدة تكون جميلة وتكون يعني نابعة من القلب، لازم أنظر لها بمنظار عيون ثور. فأخذت عيون الثور ووضعت هذه القصيدة: فتنة الحوش زيدي وقفتت بخترة، لا تلومين ثور صار عقبة هبيل، بتستقاطيع ظبي جمعت في بقرة، مزبله وجه ظبي ومدبره عجز فيل، بت بياض تلالة وبت سواد أسمرة، في لمعة صفوق ولون أحمد جميل، مثل صفحة ظلام لطخت بسفرة، بت سواد الظلام وبت بياض المزيل. هيه يا ابو حليب ما اعرف بستره، ليت من شرب لتر نظيف له زنجبيل، وهيه يا ابو حليف ما اعرف بودره، ليت من شرب سطل ساعة وسط ليل. ما تداوي جروحي عالم البيطرة، ولا يبرد غليلي كودي يصبح حليل، لا ترجول قصارا من عنا الموخرة، ولا تخلوف صغار ما لها جهة الفصيل، لا تلومين ثور كثر البربرة، لف صافي ونادك ما رآلت مثيل.